في واحد من أضخم حفلات الزفاف اللي خطفت الأنظار الساعات اللي فاتت، اتصدر اسم رجل الأعمال باسل سماقية الترند بعد احتفال الأسطوري بزفاف المترو وسط حضور كبير من النجوم والمجتمع. وكان من أكتر اللحظات اللي فاتت انتباه الناس هي وصلة الرقص والغناء اللي جمعت باسم سماقية والنجم أحمد سعد في أجواء كلها فرحة وطاقة وحماس. الحفل اتعمل بشكل ضخم جدا وكل التفاصيل كانت فاخمة، بداية من الديكورات والإضاءة لحد دخول العروسين اللي كان مبهر وخطف قلوب الحاضرين والسوشيال ميديا كمان. والنجوم كانوا متواجدين بكثافة علشان يشاركوا الأسرة بفرحتهم في الليلة المميزة دي. وأول ما طلع أحمد سعد على المسرح الدنيا ولعت حرفيا، والجمهور فضل يغني ويرقص معاهم وهو بيقدم مجموعة من أشهر أغانيه اللي الكل بيحبها. لكن المفاجأة الحقيقية كانت لما طلع باسل سماقية بنفسه على المسرح وبدأ يرقص ويغني مع أحمد سعد وسط تفاعل كبير جدا من المعازيم اللي فضلوا يسقفوا ويصوتوا ليه. اللقطة دي انتشرت بسرعة رهيبة على مواقع التواصل الاجتماعي، وناس كتير علقت على روح باسل السماقية المرحة، وإن كان عايش الفرحة بكل تفاصيلها مع أسرته وضيوفه. وده ظهر بشكل واضح جدا في طريقته وهو بيرقص وبيغني بحماس بجنب أحمد سعد اللي كان متفاعل معاه بشكل كبير وخلى الأجواء كلها مليانة بهجة. كمان الحفل شهد حضور كبير من عدد الشخصيات العامة ونجوم الفن اللي شاركوا العروسين فرحتهم، والكل أكد إن الزفاف كان من أقوى وأفخم الحفلات الموسم، خصوصا مع التنظيم الضخم والفقرات الفنية اللي استمرت لساعات طويلة. السوشيال ميديا فضلت تتداول فيديوهات الحفل وخصوصا مع رقص وغناء باسل سماقية مع أحمد سعد، والناس وصفت اللحظة دي إنها مليانة طاقة وفرحة حقيقية. والبعض قال إن المشهد كان عفوي جدا وده اللي خلى يلمس قلوب الناس بالشكل ده. وفي النهاية قدر حفل زفاف ابنة باسل سماقية إنه يتحول لحديث الجمهور والسوشيال ميديا بسبب الأجواء المبهجة والحضور الضخم واللحظات العفوية اللي حست فيه، واللي كان أبرزها بدون شك ظهور باسل سماقية وهو بيرقص ويغني مع أحمد سعد في لقطة خطفت الأنظار وخدت اهتمام الناس بشكل كبير.